السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو غادي نشوفوا درس بولينوم. On considère l'expression p de x définie par p de x égale 4x cube moins 2x carré plus 7x moins 5. كنعتبر واحد التعبير اللي هو على الشكل كنكتبو p de x. x هو لا فاريابل يعني المتغير. كاينه 4x كوب moins 2x carré plus 7x moins 5. اول حاجه اي تعبير رياضي او جبري مثلا هذا كنقولوا باللغه العربيه حد سي ان تيرم موان دو اكس كاري سي ان تيرم 7 اكس سي ان تيرم و موان 5 سي ان تيرم. يعني هنا في التعبير لاكسبريسيون بي دو اكس عندنا كومبيان دو تيرم؟ واحد جوج ثلاثة أربعة، عندنا أربعة لي تيرم. هاد الأعداد اللي مضروبين مثلا في اكس لا فاريابل اكس، مثلا عندنا العدد 4 وعندنا العدد ناقص 2 والعدد 7 والعدد ناقص 5. ما كتشوفوش هنا اكس، ولكن اكس راه كاين، راه نورمالمون راه هو اكس على بويسونس زيرو، حيت اكس على بويسونس زيرو كيساوي واحد. هاد الاعداد كاملين كنسميو لهم لي كوفيسيون، المعاملات. اذا عندنا هادو المعاملات وهادو كاملين سو سون دي تيرم. 4x كوب سي ان تيرم، موان 2x كاري سي ان تيرم، 7x سي ان تيرم، موان 5 سي ان تيرم. هاد ليكسبريسيون بي دو اكس كنسميو ليها بولينوم دو تروازيام دوغري من الدرجة الثالثة. علاش كنمشيو لهداك المتغير اللي عنده أكبر أس لو بلو أو دوغري اللي هو هذا إكس على بويسونس 3 إكس. كنشوفو لو تيرم اللي عنده لو بلو أو دوغري، يعني كنشوفو الحد اللي عنده أعلى أس، كنقولو هذاك هو لو دوغري ديال هذاك بولينوم. هنا عندنا ثلاثة، إذا نقولو بولينوم دي تخوازيام دوغري وكنكتبوها الكتابة دوغري بي إيكال 3. على سبيل المثال كان عندنا مثلا 3 اكس اس 4 زائد 2 اكس اس 2 زائد 3، واحد البولينوم، وبغينا كيو دي اكس وبغينا الدوغري ديال الكيو. اذا الدوغري د كيو شحال كيساوي؟ غادي نشوفو لو تيرم كي لو بلو او دوغري، سا فو دير لو بلو او اكسبوزون اللي هو هذا. اذا لو دوغري هو 4. بولينوم علاش هاد التعبير سماني بولينوم؟ عندنا هنايا بليزيور تيرم، عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة. كاين تسميات اخرى اللي هي ترينوم. الا كان هذاك ليكسبريسيون فيها 3 تيرم، بمعنى مثلا 3 اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد 3. هنا عندنا غير 3 تيرم. كاين عاوتاني بينوم الا كان هذاك التعبير ليكسبريسيون فيه 2 تيرم، مثلا اكس اس 2 زائد 5. راه 5 كتعتبر ان تيرم، اكس كاري ان تيرم، حيت 5 راه تابع اكس على بويسونس زيرو. وكاين المونوم. المونوم فيه ان سول تيرم، يقدر يكون حرف مثلا اكس او كاري هكذا، يقدر يكون اكس، يقدر يكون عدد، يقدر يكون مثلا عدد اذا ان سول تيرم. وعاد البولينوم ليكسبريسيون خص يكون فيها اكثر من 3 ديال لي تيرم. هنا كما قلت سابقا الاعداد اللي مضروبه في المتغير في لا فاريابل اكس كنسميو لهم لي كوفيسيون، المعاملات. 4 اي لو كوفيسيون دو تيرم دو دوغري 3 لان الدوغري ديال اكس هنا هو 3. موان 2 اي لو كوفيسيون دو تيرم دو دوغري 2. 7 اي لو كوفيسيون دو تيرم دو دوغري 1، حيت اكس هنا لا بويسونس ديالو هو الاس واحد. و موان 5 هو لو كوفيسيون حتى هو كتعتبر معامل دو تيرم دو دوغري زيرو. علاش دوغري زيرو؟ لان هو نورمالمون مضروب في العدد في اكس على بويسونس زيرو. سي بور سا سميناه موان 5 اي لو كوفيسيون دو تيرم دو دوغري زيرو. اوبيراسيون سور لي بولينوم، عمليات على الحدوديات. سوا بي دو اكس اي كيو دو اكس دو بولينوم اي كا ان نومبر ريال. لا سوم ديال دو بولينوم ايكال P de x plus Q de x. إذا كتبنا P plus Q entre parenthèses de x كتعني بأن P de x plus Q de x. كذلك لو برودوي
وعندنا لو برودوي باغ ان نومبر ريال. الا ضربنا واحد البولينوم في عدد حقيقي، الا كتبنا هاد الكتابه كا بي اونتر بارونتيز دو اكس كتساوي، كنخرجوا هذاك الكا برا وكنضربوه في هذيك البولينوم. دوغري دو برودوي، عندنا مثلا دو بولينوم بي دو اكس اي كيو دو اكس، بغينا الدوغري ديال الجداء ديال لو برودوي كيساوي لو دوغري ديال لو بروميير بولينوم بي بلس لو دوغري ديال لو دوزيام بولينوم كيو. La division euclidienne. Déterminer le quotient et le reste de la division euclidienne du polynôme p de x égale 2x cube moins 5x au carré moins x moins 3 par x moins 2. هنا غادي نشوفوا القسمة الأوقليدية. السؤال هو حدد خارج وباقي القسمة الأوقليدية للحدودية p de x اللي كتساوي 2x أس 3 ناقص 5x أس 2 ناقص x ناقص 3. غادي نقسمو على اكس اس ناقص 2. مثلا بغينا نديرو واحد القسمه، مثلا نقولوا حنا نقسمو مثلا 37 على العدد، نديرو قسمه عاديه اللي كنا كنديرو سابقا، نقسموها على مثلا على 2. 37 3 على 2 1 غتبقى لينا 1، غادي ننزلو 7. 17 على 2 هي 9. 9 في 2 18 باردون 8 8 في 2 16 من 17 كتبقى لينا 1. لاحظوا جيدا هنا 37 شحال كتساوي لينا؟ هذا اللي خرج لينا هذا العدد هنايا كنسميولو له نورمالمون لو كوسيون، وهنا هذا هو لو غيست، هذا هو الباقي. اذا 37 شحال كتساوي؟ 2 في هذاك لو كوسيون اللي هو العدد 18 زائد لو غيست اللي هو العدد 1. 2 8 36 هذا لو كوسيون وهذا هو لو غيست. جيد. كذلك بالنسبه للقسمه الاوقليديه حنا غادي نقسموا هذا التعبير، هذا ليكسبريسيون على اكس موان 2. غنديروا القسمه الاوقليديه باش تبان لكم اكثر مزيان. غادي نقسموا ليكسبريسيون دو اكس كوب موان 5 اكس كاري موان اكس موان 3 سور اكس موان 2. ولكن واحد القضيه، خصكم ترتبوا هذه الحدوديه، هذا لو بولينوم دو بلو او دوغري او بلو بوتي دوغري، يعني من الدرجه من اكبر درجه لاصغر درجه، يعني على اس 3 اكس اس 2 ناقص اكس. جيد. غنبداو بهاد لو تيرم دو بلو او دوغري، يعني هاد الحد اللي عنده اعلى درجه. 2 اكس اس 3 غادي نقسمو على اكس، شحال عطي لينا؟ الا جيتو مثلا 2 اكس اس 3 تقسموا على اكس، كتشوفوا فاش غتضربوا اكس باش تحصلوا على 2 اكس اس 3 بحال كتختازلوا هنا باكس كتبقى لكم 2 اكس اس 2. اذا هنا غادي نديروا 2 اكس او كاري. جيد. غنجيو حنا نضربوا هاد 2 اكس او كاري في اكس، شحال تعطينا؟ 2 اكس اس 3. ولكن هنا الاحسن نديروا العكس ديالو، لوبوزي. اذا نكتب هنا موان 2 اكس كوب. عاوتاني نضرب هاد 2 اكس او كاري في موان 2 كتعطيني موان 4 اكس او كاري، ولكن هنا ندير العكس، اذا ندير بلس 4 اكس او كاري. وشنو من بعد؟ غادي ندير الجمع. 2 اكس كوب موان 2 اكس كوب غتعطيني 0، موان 5 اكس او كاري بلس 4 اكس او كاري غتعطي ليا موان اكس او كاري. دابا غادي نهبط هاد موان اكس، غادي نهبطو موان اكس او كاري مقسوم على اكس. فاش غنضرب اكس؟ غنضرب في موان اكس. ودابا موان اكس في اكس موان اكس او كاري، اذا ندير العكس ديالو، غندير بلس اكس او كاري. موان اكس فوا موان 2 ايكال 2 اكس، ولكن ندير العكس ديالو غيعطيني موان 2 اكس. ودابا ندير الجمع، موان اكس او كاري بلس اكس او كاري كتعطيني صفر، موان اكس موان 2 اكس غتعطي ليا موان 3 اكس. ودابا غادي نهبط هذيك موان 3 اللي بقات ليا الفوق. موان 3 اكس ديفيزي بار اكس غنضرب في موان 3. موان 3 فوا اكس هي موان 3 اكس، هنا غادي ندير لوبوزي بلس 3 اكس. موان 3 ملتيبلي بار موان 2 هي بلس 6، هنا خصني ندير موان 6 لوبوزي. موان 3 اكس بلس 3 اكس غتعطي لي صفر، موان 3 موان 6 كتعطي لي موان 9. اذا هذا العدد اللي خرج ليا هنايا خص بالتالي خرج لكم عدد، هذا هو لو غيست وهذا هو لو كوسيون. اذا هاد بي دو اكس نقدر نكتبها على شكل شنو هي هاد اكس ناقص 2 مضروبه في هاد لو كوسيون زائد الخارج. اذا هي اكس موان 2 فاكتور هاد لو كوسيون اللي خرج ليا اللي هو الخارج 2 اكس او كاري موان اكس موان 3
بلس لو ريست اللي هو العدد بلس موان 9، او بطريقة اخرى تكتبوا موان 9 مباشرة. Alors P de x égale x moins 2 facteur de x au carré moins x moins 3 moins 9. هاد موان 9 شنو هي نورمالمون؟ حنا قسمنا على x moins 2. اجيو حنا نحسبوا P de 2. P de 2 égale à combien؟ égale غادي نحيدو x نعوضوه باثنان. 2 fois 2 puissance 3 moins 5 fois 2 puissance 2 moins 2 moins 3. 2 puissance 3 هي 8 8 في 2 هي 16. 2 au carré هي 4 في ناقص 5 تعطينا 20. إذا هنا موان 5. 16 ناقص 20 هي ناقص 4 مع ناقص 5 هي ناقص 9. كما تلاحظون بي دو 2 راه بحال حسبنا الصورة ديال عدد جوج بالبولينوم. إذا هاد بي دو إكس قسمناها على إكس موان 2، إذا كتعطينا إكس موان 2 فاكتور دو إكس أو كاري موان إكس موان 3 بلس بي ديال جوج. اذا فوالا كتبنا بي دو اكس على شكل جداء زائد واحد العدد اللي هو لو غيس هو نورمالمون هو بي ديال هذاك العدد. ديفيزيون par x moins alpha, soit p de x un polynôme de degré non nul n, soit alpha un nombre réel. Il existe un polynôme q de x tel que p de x égale x moins alpha facteur q de x plus p de alpha. كما وضحنا في لا ديفيزيون اوكليديان كتبنا هذيك بي دو اكس لو بولينوم على شكل جداء زائد الباقي، وهذاك الباقي نورمالمون هو الصوره ديال هذاك العدد اللي كاين في القسمه. قسمنا مثلا على اكس ناقص 3، اذا هذاك لو بولينوم مثلا بي دو اكس غادي نكتبوا على شكل اكس موان 3 في هذيك كيو دو اكس اللي غادي تخرج لينا بلس الباقي اللي غيكونوا بيان سور بي دو 3. الا بغينا نقسموا مثلا على اكس زائد 2، اذا غادي نكون اكس زائد 2 اكس بلس 2 فوا كيو دو اكس، ولكن ماشي غادي يكون عندنا الباقي هو بي دو 2، لا، حيت درنا اكس بلس 2 خصنا غادي نديرو بي دو موان 2. راه هنا كنقسموا على اكس موان الفا، الا كنا درنا اكس بلس 2 خصنا هاد التعبير نردو على شكل اكس موان شي حاجه، اذا موان 2. اذا شنو غادي نديرو بي دو موان 2. هاد كيو دي اكس اللي مضروب في اكس موان الفا ايتابلي لو كوسيون الخارج ديال لا ديفيزيون اوكليديان بي دو اكس بار اكس موان الفا. اي بي دو الفا، هاد بي دو الفا هو لو غيست ديال لا ديفيزيون اوكليديان، هو الباقي ديال القسمه الاوكليديه. Racine d'un polynôme, soit p de x un polynôme et alpha un nombre réel. On dit que alpha est une racine ou un zéro du polynôme p de x si p de alpha égale 0. كنقولوا بان alpha est une racine ديال البولينوم الا كان p de alpha p ديال هذاك العدد اللي عوضنا في الحدوديه، مثلا عوضنا x بالفا في الحدوديه كيكون عندنا p de x مثلا كتساوي 2x au carré plus x plus 3. حنا بغينا نشوفوا بي دو الفا مثلا بي دو 2، الا لقينا بي ديال هذاك العدد يعني عوضنا اكس بهذاك العدد لقينا في التالي الصفر، كنستنتجوا بان هذا العدد دو ايت اون راسين دو بولينوم بي دو اكس. مثال تطبيقي، on considère le polynôme p de x égale 2x à la puissance 4 moins 3x cube moins 4x carré plus 5. calculer p de 1. غنديرو حنا لو كالكول ديال بي دو 1 بمعنى غادي نعوضو اكس بالعدد واحد، اذا 2 اكس على بويسونس 4 غادي نحيدو اكس نديرو في بلاصتو واحد على بويسونس 4 موان 3 فوا 1 بويسونس 3 موان 4 فوا 1 بويسونس 2 بلس 5. 1 بويسونس 4 هي واحد في جوج هي جوج، 1 بويسونس 3 هي واحد فوا موان 3 هي موان 3، 1 بويسونس 2 هي واحد فوا موان 4 هي موان 4 بلس 5. كما تلاحظون 2 بلس 5 هي 7 موان 3 موان 4 هي موان 7، اذا هادشي كيعطينا صفر. اذا بي دو 1 ايكال 0. اذا طبقنا القاعده، اذا لقينا بان بي دو 1 ايكال 0 cela veut dire que 1 alors 1 est une racine du polynôme p de x، ولا تكتب 2 p de x مباشره. إذا بحال حسبنا صورة عدد بالبولينوم
اذا لقينا صفر اذا هاد واحد هو حل، هو جذر او حل ديال هاد البولينوم. الا لقينا بان بي دو ان ايكال زيرو راه نقدروا نعملوا هاد بي دو اكس بالمعامل اللي هو اكس موان زا او لو فاكتور باردون العامل اكس موان زا. حيت علاش قسمنا على بي دو ان لقينا صفر، اذا هاد بي دو اكس ممكن كتابته على الشكل اكس موان زا فاكتور كيو دي اكس، والصوره ديال بي دو ان راه عطات لنا صفر، هذه صفر. اذا هاد بي دو اكس ممكن كتابته على الشكل اكس موان زا سور كيو دي اكس. اذا لقينا مثلا بي دو ان ايكال زيرو، اذا كاين الاكزيست كيو دو اكس واحد الحدوديه اخرى بحيث اكس موان زا فوا كيو دو اكس ايكال بي دو اكس. soit p de x un polynôme de degré n tel que n est supérieur ou égal à 1, soit alpha un nombre réel. Le nombre alpha est une racine du polynôme p de x si et seulement si l'on peut trouver un autre polynôme alpha racine ديال polynôme p de x إذا وافقت، إذا كان نقدروا نلقاو واحد البولينوم q de x de degré n-1. راه بي دو اكس لو دوغري ديالو هو ان، ولكن كيو دو اكس لو دوغري ديالو ان موان زا، كنقصوا لو دوغري بحيث بي دو اكس كتساوي اكس موان الفا فوا كيو دو اكس. راه نورمالمون كنقولوا مثلا بلس بي دو الفا، ولكن هاد بي دو الفا راه كتساوي لينا صفر. اذا هاد بي دو اكس كتكتب على الشكل اكس موان الفا فوا كيو دو اكس، وهاد الفا اون غاسين ديال بي دو اكس. بحيث علاش غاسين لان بي دو الفا ايكال 0. on dit que p de x est divisible par x moins alpha. كنقولوا بان بي دي اكس قابل للقسمه على اكس ناقص الفا، لان بي دي اكس تكتب على شكل اكس ناقص الفا. Exemple, on considère le polynôme p de x égale x cube plus 2x carré moins 3x moins 4. Montrer que p de x est divisible par x plus 1. حنا درنا في القاعدة p de x est divisible par x moins alpha. حنا هنايا طالبين منا x plus 1. إذا بقى تلاحظوا مزيان هاد x plus 1 خصنا نكتبوه على شكل x موان شي حاجة. إذا باش نوصلوا لبليس 1 خصنا نديروها ما بين الأقواس، نديرو موان زا. إذا شنو هو ألفا هنايا؟ هو العدد ناقص واحد. إذا اش غنديرو باش نبينو بأن بي دو إكس إي ديفيزيبل باغ إكس بلس 1؟ بمعنى أن بي دو إكس تكتب على الشكل إكس بلس 1 فوا كيو دو إكس. جيد. يكفي أننا نبينو بأن بي ديال ماشي ديال 1، ديال بي دو موان زا، حيت هادي خصها تكتب على الشكل إكس موان شي حاجة. إكس موان ألفا إكس موان موان زا هي اللي كتعطينا إكس بلس 1. إذا خصنا نحسبو بي دو موان زا، إذا عطات لينا صفر كنستنتجو بأن موان زا est une racine du polynôme p de x, alors p de x est divisible par x plus 1. On a p de moins 1 égale غنعوضو x بموان 1. alors moins 1 le tout puissance 3 plus 2 multiplié par moins 1 le tout puissance 2 moins 3 multiplié par moins 1 moins 4. دائما عدد سالب كديرو بين الأقواس. moins 1 puissance 3 هي moins 1، moins 1 puissance 2 هي واحد في جوج هي جوج، moins 3 multiplié par moins 1 هي plus 3 moins 4. كما تلاحظون 2 plus 3 5 moins 4 moins 1 moins 5 إذا صفر. إذا P de moins 1 égale à 0. alors شنو كنستنتجو؟ moins 1 est une racine du polynôme de P de x. وبالتالي دونك تقول دونك P de x est divisible par، قلنا x موان زا غدير x موان موان زا اللي هي بلس 1. لا ضروري تلاحظوا هذه القضيه، راه كنقسموا على x موان الفا ماشي x بلس الفا. اذا هذاك العدد الا تعطى لكم بلس شي حاجه خص ديروا العكس ديالو. لا ميثود دو اورنر غنتعرفوا واحد لا ميثود دو اورنر في لا ديفيزيون اوكليديان. سوا بي دو اكس ايكال 3 اكس كوب موان 8 اكس او كاري موان 5.
Déterminer le quotient et le reste de la division euclidienne P de x par x moins 2 en utilisant la méthode de Horner. غنستعملوا واحد لا ميثود طريقة أورنر باش نحدوا الخارج والباقي ديال لا ديفيزيون اوكليديان ديال P de x على العدد x ناقص 2. الطريقة كما يلي. غنديروا ان طابلو هنا في هاد لا بروميير كاز في هاد لا ليني. هاد لا ليني كاملة هنايا وهنايا وهنايا غنديروا لي كوفيسيون ديال بي دو اكس، المعاملات ديال الحدوديه بي دو اكس. شنو هما المعاملات؟ عندنا هاد البي دو اكس ضروري تكتبوها اوردوني، بمعنى مرتبه من اعلى درجه لاصغر درجه. عندنا اكس كوب، اكس او كاري، اكس ما كاينش، ولكن معليش. اذا لو بروميي كوفيسيون هو العدد 3، غادي نكتبوه هنايا. عندنا اكس 3 اكس 2 جيد. لو كوفيسيون اللي مضروب في لو تيرم دو دوغري 2 هو العدد ناقص 8، ولكن فينا هو لو تيرم دو دوغري 1 فينا هو اكس 1 اكس على بويسونس 1، حيت نورمالمون 3 اكس بويسون 3 موان 8 اكس او كاري. راه خصنا لو تيرم اللي عنده لو دوغري 1. اذا لو دوغري 1 هو اكس 1. راه بحال عندنا صفر مضروب في اكس اس 1، وهذا ناقص 5 تابع اش من دوغري تابع الدوغري 0 لان مضروبه في اكس على بويسونس 0. اذا عندنا 3 اكس كوب موان 8 اكس كاري بلس 0 فوا اكس على بويسونس 1 موان 5 فوا اكس على بويسونس 0. اذا لو تخوازيام كوفيسيون هو العدد صفر، واخا راه ما كاينش خصكم تحضيو. اذا خص لي تيرم يكونوا مرتبين، يكون باش يكون عندكم الا ما كاينش واحد لو تيرم واحد لو دوغري راه خصكم ديروا له هنايا لو كوفيسيون 0. اذا 0 شنو غيتبعوا لو كوفيسيون الاخر اللي هو العدد ناقص 5. هنا بغينا نقسموا على اكس موان 2. اذا بغينا نقسموا على اكس موان الفا، حنا بغينا هذاك الفا نجيبوه هنايا. اذا هذاك جوج نكتبوه هنايا. هنايا لتحت هنا غادي نلقاو لي كوفيسيون de Q de x et le reste. Q de x هو لو كوسيون، لو ريست هو لو ريست ديال لا ديفيزيون اوكليديان. دابا في هاد لاكاز هنايا الاولى ما ديروا والو، ما غادي نكتبوا حتى حاجه. دابا نجيو هاد لو كوفيسيون هذا اللي عندنا هنايا الفوق الاول، البرومي كوفيسيون هذا ديال دوغري 3، هذا دوغري 2، وهذا ديال دوغري 1 باردون دوغري 1، وهذا ديال دوغري 0. هاد ديال دوغري 3 لو كوفيسيون غادي نهبطوه نكتبوه هنايا. ودابا اش غنديرو؟ غنضربو 3 في جوج ولا جوج في 3 هكذا، نديرو عمليه الضرب ملتيبليكاسيون. 2 فوا 3 ايكالا كومبيان؟ ايكالا 6. وغادي نجيبو هاديك 6 هنايا، ومن بعد نجمعو هاد موان 8، نجمعو هاد في لا كولون موان 8، نديرو عمليه الجمع. موان 8 بلس 6 ايكالا كومبيان؟ ايكالا موان 2. عاوتاني هاد موان 2 نضربوها في هاد جوج، دائما نضربو في هاد لاكاز الاولى في هذاك العدد اللي العدد الفا. موان 2 فوا 2 ايكالا موان 4، نجيو نكتبوه هنايا عاوتاني. وعاوتاني نجمعو 0 بلس موان 4 غتعطي لينا موان 4. غنهبطوها هنا لتحت. وهاد موان 4 عاوتاني نضربوها في جوج غتعطي لينا موان 8. جيد. ودابا موان 8 غادي نجمعوها مع ناقص 5، غنديرو عمليه الجمع غتعطينا موان 13. هاد العدد اللي خرج لينا هنا في التالي كاع راه هو لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان. اذا هاد بي دو اكس، هاد لي كوفيسيون دو كيو دو اكس، هاد 3 راه ماشي ديال دوغري 3، حيت بي دو اكس عندها الدوغري ديال بي دو اكس هو 3، ولكن لو دوغري ديال كيو دو اكس غيكون ان موان زا، يعني 3 ناقص 1. لو دوغري هادي هاد 3 ديال الكوفيسيون ديال دوغري ديالاش جوج. هذا دوغري دوغري 1، هذا دوغري 0، هذا لو ريست. اذا بي دو اكس شحال غتساوي؟ غتساوي لينا اكس موان 2 فاكتور، ها هو المعاملات ديال كيو دو اكس. اذا 3 دوغري جوج، اذا 3 اكس كاري
موان 2 اش من دوغري 1، اذا غنكتبو غير اكس، يعني اكس بويسونس 1. اذا موان 4 اكس 0 اللي هي موان 4، والباقي شنو هو؟ العدد ناقص 13. جيد. اذا كتعقلوا على لا ميثود ديال اورنر. بالنسبه للطريقه ديال لا ديفيزيون اوكليديه، اما تستعملوا لا ديفيزيون العاديه الاوكليديه اللي درنا قبيله، اما تستعملوا الطابلو ديال اورنر اللي هو حتى هو لا ميثود دو اورنر هي سهله بزاف. كنتمنى بانكم فهمتوا الطريقه. الا مثلا قالوا لكم ديروا لقاو ديتيرمينو لو كورسيون لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان بار اكس بلس 3، راه هنايا ما غاديش تكتب 3، غادي تكتب موان 3 في لا ديفيزيون اوكليديان. حنا كنديروا القسمه على اكس موا الفا. اذا هنا غادي تكتب الفا الا عطاو لك عدد اكس بلس 3 غادير موان 3، اذا هذاك العدد اللي غتقسم عليه غيكون هنا دير موان 3 ماشي دير 3. تالينا هذا الدرس ديال لي بولينوم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.